إني وجدت الناس تكتب شعرها إلا أنا، فالشعر لي كتيب. قلت فراقا، هو ذا بيننا؟ فأجاب، كيف البين من تعصيب. نشدته، يشعر إني مرهق، قال القوافي للناظمين طبيب. ومضى يذكرني بسالف عهدنا، ومضى يلوم ويمعن التأنيب، ومضى يلاعب أفكاري برمتها، إليك عني وأقبل دون ترحيب. يهوى الفؤاد ويلقى من تهوره ليل النهار ويمسي دون تغريب. وإذا الخطوب تزاحمت وتناطحت، لاح البنان بخط دون تدريب. وإذا الجراح تراكمت وتذاكرت مر الليالي، فمر الليل تعذيب، حتى تمادى في البيات جحيمها، والكف أضحى بالدماء خضيب. وإذا الجواري في بحار تخبط عبثا تحاول والهلاك قريب. وإذا بها والموج يركم بعضه، موج فموج سارع التعقيب. هيهات ترجو للنجاة سبيلها، أيان يوجد للبحار خبيب. أيان تأفل عن النيران سورتها، أو هل يقاس العمر بالتنين؟ وليت يا شعر لكن غير فائدة، فغدا الكتاب سليلك دون تنويب. متوهم من ظن يقوى عزلة، أو ظن أنه للظروف حسيب. إن القصيد إذا مررت ببابي، أقطعته من ناظريك نصيب. حتى تصير بحور الشعر مشربك، تغدو تروح وتكتب دون ترتيب. فتظن فضلا قد ملكت، وإنما سم الزعاف بريء دون تجريب. حتى تداهمك القوافي ساهيا، ما بين صحب أو رحيل حبيب. وتظل تشكو والحروف سميعة، وتروح تضرم بالقصيد لهيب. وتظل تكتب والحوادث جمة، عبثا توهم يفلح التحريم. وتظن تقدر بالبيان نذيرهم، قد أهملوك وأفلح التغييب. فتروح تلعن أقلامك ومحبرتك، وتغيب دهرا في البلاد غريب. وتفيء تذكر ساعة يغتهب الدجى، أضغاث حلم بالوصال قريب. وإذا الليالي أقبلت بهدوئها، ونسيم برد والنعاس رغيب. وتواترت أيام عمرك مسرعة، وغدا السوات منك بعض مشيب. ستظل تذكر لملمات حديثنا، ويظل قلبك بالقصيد شبيب. وتعود تنشد في الغرام وأهله، غزلا عفيفا والإله رقيب. يا شعر حاشا للفراق مجددا، هيا وأقبل دون ما تفي.